سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ اموركم كلشي بخير؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. البنات، عواشر مبروكه، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة يا ربي. المهم خيره دازت، المهم انا يلاه طفات عليا الشمعة كما كيقولوا. المهم البنات، اليوم غادي نصاوب معكم واحد الكيكه كتجي زوينة صراحه، درتها لوليداتي في العشية في كاسكروت. ايوا قلت علاش لا ما نشاركهاش مع احبابي واصحابي والعائلة ديالي. واخا الصراحة البنات ما كتبارطاجيوش ليا سميتو الفيديوهات اللي كنحط، يعني صراحة ما كتكونش داكشي علاش ما كنتشجعوش نوضو نصاوبوا فيديوهات ونصاوبوا شحال من حاجه. يعني كون كان هكايا القناة ديالنا مع صغيوره، ماشي شي حاجة اللي كبيره. داكشي علاش البنات ما صراحة كتعكزي انك تنوضي تصاوبي شي فيديو. الصراحة راه حتى هو صعيبه، ماشي ساهل باش تبقاي تصاوبي، تبقاي تصوري، تبقاي شحال من حاجه. راه صراحة حتى شي حاجة ما سهله. المهم البنات، اليوم غادي نصاوب معكم واحد الكيكه الصراحة كتجي زوينه، ماشي هي الصراحة كلشي تيكون عندنا، المقادير عندنا في الدار. المهم فيها ثلاثة البيضات، فيها كاس الحليب، كاس سنيده، كاس الزيت، واحد حامضه محكوكه القشور ديالها، جوج خمارات حمرين، واحد sachet ديال الكاكاو، واحد المعلقة ديال الخل وشوية الملحه. الخل البنات باش كتجي الكيكه ديالنا هشيشه. صافي البنات، هنايا دزت كنطرب الكيكه، درت انا هذاك الطراب الكهربائي باش تطلع ليا الكيكه وتجي خفيفة. الصراحة شحال ما تخدمات كتجي زوينة صراحة البنات. وبالنسبة للتزيين عندي الشوكولات، عندي واحد دانيت ديال الشوكولات حتى هوايا. صافي البنات، هادو هما المقادير. المهم راه هنايا راه درت سنيده، درت الزيت، درت الملحه. المهم تنطرب والزيت خويتو بشوية بشوية باش وانا كنطرب وانا كنخوي في الزيت. هادشي اللي كاين البنات. صراحة هاد الكيكه كتجي زوينة وساهله وما فيهاش شي مقادير اللي كتار. هنا راه شاده ليا التليفون هي بنتي، داكشي تيبان لكم التليفون، الفيديو تيلعب مع التليفون. ديك ال support اللي كانت عندي تهرست ليا، تنعاود نشري شي وحده ان شاء الله يا ربي. المهم غير يدخلوا عندنا شي متتبعين جداد، وما تنساوناش بال like والاشتراك ديالكم، وحفزونا باش حتى حنا نوضو نديرو فيديوهات جداد ونديرو هذا نبداو نبارطاجيو معكم شحال من حاجه. اي حاجة درناها نبداو نبارطاجيوها معكم. المهم البنات، راه عرفتوا فمي شحال هادي ما بقيتش حطيت شي فيديو، وليت كنهضر والصراحة ما بقيتش متعوضاني نهضر هكا في الفيديوهات. هادشي اللي كاين البنات. هنايا البنات راني درت الكاكاو وجوج خمارات حمرين. هادشي اللي كاين البنات. كاين شي سفر، كاين شي دابا كاينين النتائج. الله يفرح جميع الوليدات يا ربي وجميع الامهات تا هما راه مساكن تيضربوا تماره دي وجيب والله العظيم. الله يفرح جميع الوليدات يا ربي ويسهل عليهم، اللي كيتمنى شي حاجة الله ييسرها ليه يا ربي. هادشي اللي كاين البنات. هنايا البنات راني تنطرب بهاد، حق عليا ندير الطراب الاخر، ولكن هذا قلت زعما باش يطلع ليا الكيك. هنا البنات كنبقى نزيد الدقيق بشوية بشوية باش نشوف الخليط ديالي واش هو هذاك ولا لا. صراحة البنات هاد الكيكات تجي زوينة في العشية، تيبغيوها الوليدات ضروري. مع دابا الصهد الصراحة ما كنقدروش على الخبز وداكشي. المهم هنا هاد العشية دابا كاين شي كيكة باردة، شي تحلية، اي حاجة تكون باردة دابا راه هي اللي كتستهلك في هاد الصيف. وما تنساوناش البنات من ال partage، بارطاجيو لينا هذا الفيديو هذا اللي غادي نحط لكم دابا ديال اللوحو، باش اي حاجة هكا بديت نديرها نبدا نبارطاجيها معاكم. هنا البنات شفتوا مني الكيك كيفاش هذا ملي كنرسم ديك الثمانية صراحة كترسم ليا صافي، راه كيك هي هذيك صافي. البنات هنا راني داهله ال moule ديال الدجاج، كنهز هنا الفوق باش يدخل الهواء. صافي هنايا البنات غادي نقادها صافي، وغادي ندخلها هنايا الفران. هنا البنات بعد ما طابت ليا وخرجتها من الفران، درت لها داك الموس كيت هكا تنتقف فيها باش بغيت نخوي فيها داك الشوكولاط. ذوبتو الصراحة كيجي زوين من الداخل هو والحليب، بحال كيجيبها شوية فازكه، كتجي زوينة وكتجي بنينه البنات. المهم هنا راه درت كاس ذوبتو وكنخويه عليها كاملة باش كتشرب ديك الكيكه وكتجينا من الداخل زوينة وهشيشه. صافي غادي ندير لها هاد الدانيطه البنات هو من الفوق، بحال هكا الا بغيتو تذوبوه مع الشوكولاتة هو راه جي زوين، ولكن انا خويت هذاك باش يجي فازك داك اللوغو ديال الشوكولاتة يجي زوين. صراحة البنات جربتها نهار العيد وعجبتني وعاودت درتها. نهار العيد درتهاش في هذا ال moule، درتها في ال moule اخر. شفتوها البنات كيفاش كتجي من الداخل، كيجي داك الشوكولات كيدخل لها من الداخل، كتجي الصراحة زوينة. كتجي هشيشه، كتجي رطبه. بسلامه عليكم، الى فيديو جديد ان شاء الله يا رب.